その間鍵穴に目を近づけるのはいけないことでしょうか。ナイス。Hello Instagram, hello YouTube, j'espère que راكم bien, j'espère que راكم safe. اليوم في هذه la vidéo c'est la deuxième partie تاعنا la formation gratuite sur Photoshop. اليوم راح نضربوا طلة في la typographie. راح نشوفوا كيف نقدروا نديروا دي تكست اكسبريسيف هكا لا كومونيكاسيون تاعنا تلحق لعند لو كليون ولا تلحق الاودينس تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنايا راح نديروا وحده تاع stay positive وراح نديروا وحده اخرى تاع always do good. صح ما يبانوش الليفل هاي كدا فسخشينا منا بصح اون فيريتي سي تري فاسيل. لي زيفي راح نعلمهم لكم اليوم سي كيفاش تدخلوا تصويره داخل تكست، كيفاش نديروا هاد لي بتيت ستارز، كيفاش نديروا هاد لي فeuilles يجوا فوق التكست كوم سي كو لو تكست راهو فريمون ريال. ça ajoute du réalisme la photo تاعنا. دونك هذه particulièrement راح نستعملوها باغ اكزومبل في الماركتينغ ولا في السوشيال ميديا تاعنا باش نديرو باغ اكزومبل اون كومباني تاع ان برودوي ولا تاع اي عفسه. دوكو راح تدخل في كوميونيتي مانجمنت entre parenthèses parce que ça reste un domaine vaste في la communication. Le point positif تاعها c'est que c'est captivant, ça a l'air réaliste وإذا حبيتو توصلوا un message يوصل plus rapidement de cette façon. دوكو بلا ما نطولوا في الانترو نبداو نروحوا فايل نروحوا نيو وفي الويدث نديرو 2000 في الهايت نديرو 2000 et la résolution نديروها 300 بيكسل par inch. وما تنساوش ديروا بيكسل هنايا باسكو امبارح صاحبي دار سنتيمتر وخرجت له باجا تاع 20 متر. اذا عندكم فوتوشوب 2020 سي بارفي باسكو كاين واحد التول حنستعملوها اللي حتعاوننا بزاف. اذا ما عندكمش فوتوشوب 2020 نحط اون ديسكريبسيون لا فوتو اللي حنستعملها اون باك جراوند باسكو هاد لا فوتو اون باك جراوند راهي في الفوتوشوب 2020 جايه مع لو لوجيسيال. نعبزو على او تو دابور باش نكريو ان ريكتانغل. هنايا خرجت لي اون اليبس كي نعبزو على شيفت و او يتبدلوا لنا لي زيليبس. هنا نخيروا لو ريكتانغل تاعنا نروحوا للادج الفوقاني ونهبطوا حتى الادج التحتاني يخرج لنا ان جولي ريكتانغل اي بوم خرجوا لنا الباك جراوند تاعنا. توجور كي نروحوا للفيل هنايا نروحوا للسكيل ونرجعوها 100%. نعبزوا على تي باش نكتبوا. كي يكون عندكم ان ريكتانغل هنايا تقدروا تكتبوا فيه ديريكتومون راح يستعمل لكم كي يكون الكورسور تاعكم فيه دويره هاديه معناها راح يكتب على شيب راح يتبع شيب. حنا واش راح نديرو راح نكريو اون نوفيل لاير هكا ينيوري لا شيب وكي يكون دوكا هكا كي يكون لونطوراج تاعو ان سكوير سي بون اون اي بيان نقدروا نكتبوا. حنكتبوا ستاي نديرو اونطري ونكتبوا بوزيتيف نديرو كونترول ا باش نسيليكسيونيو كلش. اي باش قبل ما ننسى نروح الفوق ادروات ونخيروا جرافيك ان ويب سي تري امبورطون باسكو هذه اللي حنستعملوها اليوم. ادروات حنلقاو لي بروبريتي تاعنا. لي بروبريتي تاعنا سهلين عندنا لي فونت تاعنا لا فونت بيباس نوي راح تكون في لا ديسكريبسيون تاعنا طلعوها لي غراتويت. هنا نقدروا نبدلوا السايز هنا نقدروا نبدلوا ليسباسمون بين لي لين هنا نقدروا نبدلوا ليسباسمون بين لي لتر. كنترول ا باش نسيليكسيونيو كلش ونقصوا ليسباسمون بين لي لين بصح تو دابور نسيو نكبروها واي فوالا باسكو حتى تكومبونسا ليسباس هذاك تما نرجعوها كيما كانت ابوبري. العفسه اللي حنتعلموها جديده اليوم كيفاش نسباسيو اونتر لي لين اونتر لي لتر. نسيليكسيونيو غير هاد لو مو تاعنا ستاي ونروحوا بين في هاد لوبسيون تاع اسباسمون بين لي لتر ونسلايديوها شويه ابوبري حتى وين الايغريك يلحق الاو. اذا ما عرفتوش كيفاش ديروها سي تري فاسيل. خلوا الستاي قصير على البوزيتيف. نروحوا لهنا على لاغوش في الجايدز. اذا ما عندكمش الجايدز نروحوا فيو ونروحوا رولرز ولا تقدروا تعبزوا على كنترول ار يخرجوا لنا رولرز. كنترول ار هم راحوا لي رولرز كنترول ار عملوا ولاو. نسلايدي هنايا نحكمها بلا سوري تاعي ونسلايديها حتى الاو كيما هنايا. دوكا على بالي بلي النيفو تاع الاو يخلص لهنا. نروح نعاود نسيليكسيوني ستاي تاعي نروح ليسباسمون فوالا. هنا راني سير بلي الايغريك تاعي راهو اكزاكتومون مع الاو. هاك عندنا ان بوكس كتيبه بالبوكس بزاف شابه. نعبز على في باش نسيليكسيوني نحي رولرز تاعي باسكو ما نسحقوش.
بوزيسيوني ستاي بوزيتيف في الوسط. كي نكليكي على الادج على دروات ولا في اي ادج تاع اللاير تاعي ونعبز على الت مع شيفت راح يسكيليها لي في بلاصتها. نديرو اوكي. هكا راني بيان. حكمنا التصويره تاعنا اللي حطيتها في لا ديسكريبسيون، نحطها نورمال كيما نروحو فايل اوبن ونحطوها التصويره ولا نجلسيوها ديريكتومون في الفايل تاعنا. حاجينا اون سمارت اوبجكت. سمارت اوبجكت سي عفسه بزاف شابه. كي دوبل كليكي على اللاير تاعك تقدر تموديفي اللاير تاعك كوم سي سيتي ان فيشي فوتوشوب وحده ميزا بار. تما اي شونجمون نديرو هنايا كي نسيفي يتندار لي شونجمون لهنايا. تقولوا لي بون سي بيان بصح فاش راح نسحقها؟ بار اكزومبل كي ديروا ان سمارت اوبجكت وتسكيليوه تعاود تبدلوا له لا طاي ترجعوه صغير ومن بعد ديروا اوكي ومن بعد تعاود ترجعوه كبير وديروا اوكي. العفسه البوزيتيف سي كما il va pas perdre la qualité باسكو فوتوشوب كي ترجع عفسه صغيره ودير اوكي لي بيكسل راح يتادابتاو. التصويره هذيك حتولي لو نومبر دو بيكسل اللي رجعتها نتايا. مي كي تولي سمارت اوبجكت لي بيكسل راهم سيفين هنايا ابري هنايا حيتعاودوا يتريسكيلاو وحدهم راح يسوا يزيدوا سوا حينقصوا مي سون بيردر دو كاليتي. دونك سيتي سا لو بوين بوزيتيف تاع لي سمارت اوبجكت. لي سمارت اوبجكت راح تشوفوها بزاف لي موك ابس. لي موك ابس اللي ما بالوش سي كوا سي باغ اكزومبل كي دير تحب تخدم تريكو تحب تخدم ابيرسو تاع تريكو ولا تاع ان موغ ولا كاش كادر ولا تقدر تحط ليماج تاعك باغ اكزومبل في هذاك الكادر في هذاك لونفيرونمون والناس اللي حطوهم في انترنت دو بريفيرونس يعاونوك. تما انت يقول لك هنايا غير دوبل كليكي وحط صورتك دوكو هنا صافا اتر بلو فاسيل. دونك فيتشر بزاف شابه في فوتوشوب. نخلوها سمارت اوبجكت باسكو ما حاش نسحقوها مي اذا نتوما حبيتو تعدو تريسكيليوها ايتو جو فو كونساي تخلوها سمارت اوبجكت. نديرو كليبينغ ماسك لازم يكون فوق التكست هكا بوم ليماج تاعي راهي داخل التكست. رانا اوفيسيالمون 50% دون كملنا 50% تاع واش لازم نديرو في هاد التصويره. لو بلو دور ولا لو بلو كومبليكي اللي حنا لكم عفسه فريمون جديده سي كو راح نزيدو لي ليفز هادوما كوم سي راهم يخرجوا فوق التكست. العفسه الاولى ديجا باش نديروها نروحو الاف اكس بلندينغ اوبشنز نسيليكسيونيو التكست تاعنا بيان سور ونروحو دروب شادو نديرو ان بتي شادو بهاد لي بارامتر شوفوهم ولا بوزي ولا فيديو. ça sera opacité 51 25% distance 23% spread et 139 size ولا 140 المهم في هاد الجوايع. et l'angle راح يكون 90 ما تنساوش بلي البلند مود راح يكون نورمال et la couleur rouge bon sauf اذا حبيتو ديروها نوار بلوتو sauf اذا حبيتو ديروها روج اللي ما حاش تجي شابه. après chacun ses goûts. دونك نقدروا نشوفوا بلا ومع لي في ça donne un peu de clarité للتكست تاعنا. دوكا العفسه اللي حنديروها الريكتانجل تاعي الان هدايا راح ندوبليكيه كونترول جي سي ميو باسكو ça va préserver l'emplacement تاعها في الكانفا تاعي باسكو سي سكو جي بوزوان. ماهيش حاب تكون ديكالي راح تكون سوا باسكو كي نقصها لوباسيتي راهي اكزاكتومون مع الباك جراوند تاعي. نقصوا لها لوباسيتي انفان حتى 50% 60% راهي مليحه. نزوميو في الاس تاعنا باغ اكزومبل نروحو للبي نخيرو البين تول وعندنا دوكا دو فاصون دو فير. لا ميثود 1 اللي حنستعملها سي تاع فوتوشوب 2020 دوكو هادي راح نخليها حنديرها ديريكتومون بلو طار. مي اذا عندكم فوتوشوب قبل 2020 لي اونيتمون جو كونساي ديرو فوتوشوب 2020 باسكو لي بزاف هايل انتويتيف خير من فوتوشوب 2019 و 2018 زادو فيه بزاف لي فيتشرز. نبداو سيليكسيونيو بالبان تول تاعنا نورمال كيما مؤلف. السايز تاع الليف اللي ما يعرف يستعمل بان تول كاين دي سيت كيفاش تونطريني تكتب ترسم بالبان تول. يا فريمون دي سيت انترنت كابل ما تسحقش كاع فوتوشوب تكون في بيسي واحد اخر وتونطريني تستعمل بان تول سكي تري بيان. والبان تول على كل حال سي ان تول اللي اذا حبيت تكون جرافيك ديزاينر لازم تتعلم تستعمله باسكو هو اللي حيساعدك باش تطراسي عفايس تحب تنحي عفايس تحب تزيد عفايس. اونيتمون سي لو تول اللي حيصوفي لك حياتك. نتوما اللي ما عندكمش فوتوشوب 2020 راح ديروا
تكملوا لا سيليكسيون تاعكم حتبوكليوها وتروحوا ميك سيلكشن 0 بيكسل. راح تسيليكسيونيو لو ريكتانجل مين نتوما حتكون عندكم ايماج. تما كي حتكون عندكم ايماج راح ديروا كونترول جي راح تدوبليكا لكم لا سيليكسيون تاعكم برك. مي بيسكو عندكم انا عندي 2020 تما راني نستعمل ان ريكتانجل شيب سو كاين ديفيرونس بين شيب ولاير. هنا راني داير اون شيب دونك ما حاش تصرالي. نتوما واش راح ديروا راح يكون عندكم ايماج هنا في بلاصه ما يكون شيب وراح تدوبليكا لكم غير هاديه اللي راح تدوبليكا لكم معناها حتولوا عندكم زوج تولي عندكم غير هاديه اون طونك لاير. وكي تحطوها فوق الكالك تاع لا لتر راح تبان شغل الليف هذيك راهي فوق لو اس تاعنا اي سي سكون فو على كل حال. دوكو نعاودو نقولوا للناس اللي عندهم فوتوشوب 2020 العفسه سهله كاع. واش راح ديروا تروحوا للشيب تاعكم الان درتها بالبنتول ديروا فيل وفي الفيل هذاك تخيروا تروحوا للتريز وتخيروا هاديه اللي رانا مخيرينها هنايا ونرجعها سكيل 100% بيسكو هاديه راهي سكيل 100% والشيب تاعنا راهي سكيل 100%. يا با دو بروبليم راح يطابقوا وحده فوق الاخرى باسكو سي اون باترن سي اون موزايك لا حتتعاود ان انفيني. واش راح ندير سي فاسيل دي سيليكسيوني نعبز على ام باش نخرج السيليكشن تول تاعي وندير دي سيلكت كليك دغوا دي سيلكت. الشيب تاعي نعبز عليها الاو باسكو خرجت لي كونتور ستروك تاعها نحي لها ستروك باش ما يخرجوش الكونتور نوار تاعها ميم اذا راهو صغير ما يبانش مي حتخرج موش. راح نوري لكم دوكا لا بيرسو تاعها راح نحي هاديه اي بوم تبان من الفوق نسبا. كي نشوفوها من برا تبان الليف هاديه راهي فوق الاس. انا واش راح ندير راح نديرها بور بليزيور ليف دوكا راح نديرها اون سبيد ونعاودو نولو بور لا بروشين ايتاب. So, donc, quand on est contouré de les livres, ça m'a pris un peu de temps, mais next step, ça va être plus intéressant. Les shapes تاعنا اللي حطيناهم لهنايا دونك راني نهضر مع اللي عندهم فوتوشوب 2020 هادو ما يخرجوا لنا shapes دونك كي تخيروهم كومبليتمون ميك شور باللي كي تعبزوا على او عندكم الفيل تاعكم هاد الحشيش وعندكم سكيل 100% اكزاكتومون ولا سي لو ميم سكيل تاع الباك جراوند اللي عندكم والكونتور تاعو تنحوه كيما هنايا. ودوكا راح نزيدو ان بتي ديتاي شبيب راح نديرو لي شادوز الظل تاع لي ليفز على لي لتر. راح نسيليكسيونيو الشيبس تاعنا كاع دونك سيليكسيونيو الاولى كاع ونروحو للاخرانيه ونعبزو على نقعدو معبزين على شيفت ونكليكيو دونك نسيليكسيونيو كاع لي بيناتهم كاع لي لايرز لي بيناتهم نعبزو على كنترول جي دونك كي نحيهم بوم باينه لا ديفيرونس. نحط نكري اون لاير جديده ونحطها تحت الجروب تاعنا ونعبز على بي باش نخرج البروش تول تاعي ونخير foreground color en noir نروحو l'opacité نرجعوها 50% الهاردنس 0%. فوالا دوكا درنا لي شادوز. عارف صح حتى ريماركيوها لي انا دايما ريماركيتها تاع نت خرج لنا هادوما لي شيبس اللي زدناهم من الفوق يخرجوا لنا بلو كلير. راح نسيو ريغلوها دون فاصون كرياتيف. نحكموا الجروب تاعنا نعاودو نروحو للفوتوغرافي هنايا في لي ورك سبيس تاعنا نروحو فوتوغرافي نحوسو على كيرفز نديرو كليك دروا كرييت كليبينغ ماسك على الجروب دونك غير الجروب تاعنا راح يحط افيكتا ونبدلو لهم نبدلو لي كيرفز. تبعوني باسكو بون لي كيرفز سي كليك شوز دو
quelque chose de compliqué parce que كي عارف تتخلل سي بون يروح كلش. دونك هنايا نحيت ماش تبان هذيك التخي اللي كان يفرق بيناتهم. دوكا راهي تبان 100% ناتوريل. بون ميم سي هادي راهي تبان شويه بلو سومبر سي فاسيل. نقدر نروح ندير الاو باش نسوبريمي ليفي. نقدر ميم سوبريمي ليفي بالاو. ندير ان بتي هاردنس زيرو بالايريزر تول. هنا لو تخي نحيه مي يبان بلي كاين اون بتيت ترانزيسيون دو كولور. سي با غراف. نقولوا بلي سي اللايتينغ تاعنا اللي تبدل. نحو برك هاد لي كونتور اللي يبانو هارش. Sinon, autre chose, tout est bien. Le résultat تاعي راهو satisfaisant. نعاود نعبز على في باش نروح للسيليكت تول نديزومي. اسكو عجبتكم نتوما؟ بيرسونيلمون عجبتني. بروشين ايتاب راح نديرو دي زيتوال. لي زيتوال نتوما تبكم واعره سي كيك شوز دو تري بيت. نعبزو على او باش نخرجوا الشيبس تاعنا. نعبزو على شيفت والاو باش نسيكليو بين لي شيبس ونخيروا لي ليبس الدويره. راك شايف الدائره. العفسه اللي حنديروها سكا حنحكموها ونجعدوها هاك. تقدروا ديروا الطول تاعها 140 والعرض تاعها 13. دوكو نروح للشيب ندير لها الفيل نرجعو بلون ندوبليكيها. دوكا واش ندير؟ نعبز على في نكليكي على تاع الروتيشن باش نروتيها ونعبز على شيفت او ميم طون باش يدير لي دي زونغل بريسي. نديرها 90 درجه. نجروبي هاد لي دو لايرز ندير لهم كنترول جي او خرج لي ان اوتر لاير ان اوتر كالك تاع ليتوال. دوك نقدر نريسايزيها ونبدلها ونحطها وين حبيت في الكانفا تاعي. دوكا فيت في نعمرها شويه لي زيتوال. دوكا نديرو ان بتي كونتور كوم سي كو سيتي ان كونتور تاع ماغازين ولا عفسه تاع ان بتي كادر كيوت. نعبزو على او شيفت او ونعدو له ريكتانجل تول. كيما كرينا البروميير ريكتانجل تاعنا في الديبي نكريو هاد لو ريكتانجل. الفيل نحوه ونروحو دوكا الكونتور تاعو اللي هو ستروك. نخيرو ان بتي جون ولا ان بلون. انا بور موا ان بلون ولا ان بتي جون سي لا ميم شوز. نزيدو له هنايا فوالا ان بتي جون il est beau. واللي حاب يديرو بالبلون هاي اللي كيفاه تخرج اون بلون. فوالا maintenant كملنا لا بروميير بارتي تاعنا تاع لو توتوريال. J'espère que vous avez bien suivi. Montrez-moi vos résultats sur Instagram. Batohom li إذا درتو عفسة كيما هادي. Partagez avec vos amis باش يستفادوا تانيت. Et نتلاقاو في la deuxième partie إن شاء الله. Ciao.